100 دينار de carburant شوي اخر. ما قول لي حاضر حاضر tout de suite بعد الفاصل، دلل كرهبتك. Shell V-Power، ال carburant اللي بنى تاريخ ومجد فيراري في الفورمولا 1 توا اكثر من 30 سنه. Performance، efficacité، fiabilité لموتورك من اول plein. دلل كرهبتك برعاية Shell V-Power. اهلا وسهلا، تحية لكم الناس الكل. كالعادة تلقانا في واحدة من les kiosques Shell. لقيت هذايا فوزي بن ابراهيم، صباح النور. صباح النور امين، صباح النور مستمعي راديو ماد. فعلا اليوم قلنا خلينا نشوفوا نبدلوا، معناها حبينا ناخذوا تاكسي. اي. خاطر عندنا توا مده نخدموا ما خذيناش حتى مرة تاكسي. مش احنا ما حبيناش، اما ما صادفهمش الحظ برا. لا، هما ما جاوش قدامنا بصراحه. اليوم جاء قدامنا تاكسي خذيناه. علاش؟ على خاطر امين بتاع في تاكسي ديما يحطوا راديو ماد ويحطوا واحد. Oui، صحابي برشا عاد. حبينا زاد نحكيو معهم شوية. معنا صباح خير. الو، صباح النور، شنو احوالك سيدي؟ مرحبا بك. امورك طيبة، في forme؟ الحمد لله، شكرا. شنو تاكسيات توا، شنو اموركم، شنو احوالكم، شنو عاملين، ça va؟ لاباس لاباس، ماشي الحال. ان شاء الله ربي يجريها على سلاح كما يقولوا، ربي يجريها على سلاح. عندنا فقرتنا عاد احنا تعرفوها عاد، هذيك خاصة بالتاكسيستيه. اي bien sûr، bien sûr. ايش يقولوا لها؟ تاكسي الغرام. الحمد رسول الله. تاكسي الغرام يعني. على كل، اي سيدي، اي حبيت نسالك على Shell V-Power، bien évidemment تعرفوا والا لا ساعة Shell V-Power هذا؟ انت عاد ولد كياس. وانا حتى من شو اسمه المازوت مصب اللي هو يعني kiosque Shell هي كانت يعني شهر نصب فيها. علاش؟ خاطر يعني لقيتو ساعدني reprise كرهبة ما عادش تاكل مازوت، consommation نقصت. Bien. يعني consommation حتى نتاع المازوت نقصد، هما نحس الموتور يعني يرتاح. Alors ما صبت كان ثاني Shell V-Power ما نبدلوش مستحيل. مالا انا سؤالي صعب شوية، مالا مادام انت تعرف المعلومات هذوما الكل صعبة شوية. وقتاش دخل Shell V-Power لتونس؟ نعطيك احتمالات: جويليا 2016، جويليا 2017، جويليا 2018. إذا صدقني يا ربي نقولوا احنا جويليا 2018 في بالي هكا. اسمع، هو ربي ديما انت صادق، معناها باش يصدقك ربي على اي حاجة، اما قول لي انا اعطيني الاجابة. جويليا 2016، جويليا 2017، جويليا 2018. نقولوا جويليا 2018. جويليا 2018، ومبروك عليك 100 دينار de carburant من هدايا Shell V-Power. ان شاء الله مبروك عليك سيدي. عندك هدايا للتاكسيستيه اصحابك ولا شكون اللي يسمع فيك والتاكسيستيه تسلم عليها؟ يعني l'équipe نتاع راديو ماد يعني بصفة عامة، يعني كل l'équipe وكل يعني نعطيهم تحية. يعيشك ربي يفضلك. اي وتاكسيستيه شكون واحد حاب تبعث له سلام خاص هكا؟ والله من عندي برشا حبيباتي انا، مثلا عزيز داود، سمير الحربي، يعني برشا حبيبات ما تعذرهمش الكل. اما عزيز داود والحربي ما يسالش. قداش رقم التاكسي؟ قد رقم التاكسي؟ 549 و 527. هرا سيدي زمر كانك تسمع فينا. 549 527. يعيشك ربي يفضلك، يعيشك بارك الله فيك، شكرا ليك، ان شاء الله مبروك عليك، يعيشك نهاركم زين. Voilà، هذه كانت دلل كرهبتك من هدايا Shell V-Power. Shell V-Power، ال carburant اللي بنى تاريخ ومجد فيراري في الفورمولا 1 توا اكثر من 30 سنه. Performance، efficacité، fiabilité لموتورك من اول plein. دلل كرهبتك برعاية.